هنعمل مع بعض يا حبايبي ايه؟ كبد وقوانص الفراخ. هننزل كده نحط طاسه على النار، وهننزل كده بالكبد والقوانص عليهم اهو. نضغط عليها كده يا حبايبي علشان ايه؟ تنزل الميه بتاعتها. هنا الكبد والقوانص سايباهم بينزلوا الميه بتاعتهم اهو على كمون، حط عليهم كمون. وهنا حطيت الطاسه بتاعتي تسخن كده، وهنزل عليها بايه؟ بنقطه الزيت كده او سمنه او اللي انت عايزاه، الماده الدهنيه اللي انت عايزاها. بس انا عندي هنا في الكبد عندي فيها دهون وكده، فانا هحط نقطه زيت. هننزل طبعا بايه؟ عامله شويه بصل حلوين. احنا كأمهات مصريات بنحب ايه؟ البصل للكبده. مش بنعمل الكبده بالبصل، بنعمل بصل بالكبده. هيشوح كده، وهنزل عليهم ايه؟ البصل. فضلا يا حبايبي وليس امر الشوح كده عشان كل حاجه توصل لكم. يا حبايبي هنا شوحت البصله لحد ايه؟ ما داخل بس كده اهي. وهنعمل ايه؟ هنا الكبده بتاعتنا نزلت ميتها خالص، شايفين؟ هنشيلها كده وننزلها فيها. شايفين منزله الميه بتاعتها اهي. الميه حاطه لها تومه وبتاع كمون وكده، نزلت الميه بتاعتها خالص. هنا يا حبايبي هنقطع برضو عليها ايه؟ طماطميه كده. والطماطميه يا بنات قلنا الطماطميه او سواء طماطميه متقطعه او شويه صلصه، عشان ايه؟ الزفره، وعشان اي حاجه، وبتدي طعم حلو ومسكر للكبده. طبعا مفيش فلفل ولا حاجه. عايزه تحط قرن شطه، عايزه تشطشطيها ديت على حسب رغبتك. بس انا هحط لها طماطميه كده وخلاص. نشوحها كده، نسيبها ايه؟ مع نفسها بقى. حط يا حبايبي عليها كده ايه؟ سنه قرفه كده، بطرف ربع معلقه قرفه علشان تطعمها. بكده خلصنا الفيديو بتاعنا. الكبد والقوانص بالبصل. حاجه كده ايه؟ مكترينها عشان الغدا ايه؟ مفيش غيرها. والمخلل بتاعنا اللي كنا عاملينه مع بعض، مخلل الخيار. اشوفكم على خير يا حبايبي الفيديو الجاي ان شاء الله. ما تنسوش الاشتراكات كده بتاعكم يا حبايب قلبي.